صباح الفل، صباح الياسمين. نهديكم احلى ورود معسله، احلى ورود ومعسله. شفتوا الورد اللي يجي معسل؟ هذا هو غير من عندي انا اللي يجي الورد معسل. حبيبه قلبي، نتمنى لكم ان شاء الله الخير في دياركم والهنا والصحة في عماركم. جبت لكم هذا المقرود الحصري لاول مرة، مقرود ال batteur. راكم تشوفوا في ال fouet كي راهي هكا مساهمة. نبدو على بركة الله. اول حاجة جبت هنا ال bassine تاعي، حطيت فيها كيله معمره سمن وزبده ramollie، ça veut dire مشي دايبه ومشي جامدة. خليتها شوية، خرجتها من الفريجيدير واحد المدة، ومن بعد حطيتها هنا في ال bassine تاعي. درت هنا كاس الا ربع تاع ام وليد الزيت، ولا هذاك الكاس تاع 230 مليلتر، هذاك كاس الا ربع. ودرت كاس معمر ما تاع مازهر. انا درت هنا الماء ودرت l'arôme تاع المازهر. هذاك المازهر ما شاء الله مقطر مقطر على الصح، شريته مقطر، المازهر المقطر ماشي l'arôme، المازهر المقطر. حطيته فيه وخلطته هنايا باش يدخل لي المزيج. راكم تشوفوا كاس معمر، كاس الا ربع زيت. تبردي هذا ما غيطيح ويعاود مزية ما جازاش. هاد الكيسان على بالكم ملاح البنات اللي تشريهم، surtout اللي عندها الدراري، ملاح يشربوا فيهم الضربة على حيط على لاط والله ما يتهرس. ايا وبديت هنا نطلع فيهم كيما الجينواز، غير بالعقل ومن بعد غير بشوية حتى تبدا تطلع تولي جينواز نتاع كيك. ها شوفوا كيفاش راهي. هاد العملية تاع le batteur غادي تعاونك تخلي لك هذا السميد تاعك يتشرب وما يتحلكش، الحبة تاع المقرود ما تتحلش في المقله. غادي تشوفوا بعينيكم، ما تراطوش حاجة من هاد la vidéo باذن الله. حطيتها لكم الخطرة اللي فاتت في رمضان، بصح التصوير كان عيان، كنت نصور بيد ونخدم بيد، بصح هاد الخطرة عاودتها exprès باش تفهموا غاية. هنا درت ربع كيلات تاع السميد، ربع كيلات. شوفوا درت ثلاثة الاولى وغادي نزيد الرابعة، ربع كيلات. شوفي بكيله بغرفيه بزلافه ب bassine بيدو كيما تبغي، l'essentiel ربع كيلات ممسوحين، ماشي bombés، ممسوحين يعني عند الحافة تاع الغرفيه مهودين شوية ممسوحين. زدت لهم ربع مغرف تاع ملح، يعني ما نصمطوه وما نمسوه، خاطر كون ما نديروش الملح يجينا مسوس malgré معسل، بصح يجي مسوس يعني يبس لنا الحبة. ودرت هنا واحد المغرف، مغرف هذيك الصغيرة هذيك معمرتها تاع سكر، ودرت القرفه شوية، ما درت لا la vanille لا والو، يعني نكتفو غير بهذا. شوفوا الخليط تاعي كيفاش طلع لي. غادي نفرغه complet، نهوده كاع ب la spatule فيه ونبدا نبسس فيه. شوفوا البنات كيفاش غادي ندير. شوفوا اول مرة، شوفوا غادي تحيروا تقولوا هذه الوصفة اللي جابتها لنا اختنا وحبيبتنا لولوليتا. انا ما سمونيش لولوليتا صراحة، غير مش عارفه كيفاش جا هذا الاسم هكا حطيته في القناة. القناة الاولى تاعي كانت نسيت اسمها يا ربي، الاولى اللي بلعتها على خاطر وجوه الشر يا لطيف، وجوه الشر يا لطيف تبعوني في ديك القناة. تعرفي كنت ربحت منها بالك زوج خطرات ولا، تبعوني فيها حتى كرهوني فيها حتى بلعتها وحليت هذه. هذه كي حليتها عطيت الرابط تاعي لواحد الاخت تفائلت بها، سبحان الله اقسم بالله لا تفائلت بها، بعثت لها الرابط، هي الاولى المتتبعه الاولى ام مريم حبيبتي، ربي يخليك ان شاء الله، تخدم في سلك الشرطة. مرحبا بك حبيبتي وتحياتي لك من عندي انايا الوراكي، تحياتي لناس وهران، وربي يخلي لك بنتك ويخلي لك زوجك من هذا المنبر. هي اللي تفائلت بها نهار اللي عطيتها الوصفة الرابط، ذاك النهار دخلوا لي les abonnés ما تامنوش عقلكم. نكملوا الوصفة تاعنا، نغطوا هذيك السميد تاعنا. attention ديروا كتانه هكا سربيته ولا طرشونه، غلط غلط كبير، هي اللي تشرب لكم السميد، على بها يجيكم السميد تاعكم البسس تاعكم يتفتت ناشف. غطوا ببلاستيكه وديروا سربيته من الفوق. انا بغيت نديرها لكم بالعاني باش ننصحكم بها. هنا جيت للتمر تاعي، شدرت فيه فورته وعجنته مليح مليح في بورصة لداخل على حمانه، وزدت له شوية قرفه، شوية جنجلان، شوية كوكاو، وشوية قرنفل، وشوية زبدة. مرسته مليح مليح. شوفوا تقولي رحيته بال hachoir. ايا وخليته ريح شرب هذوك كيما نقولوا خدمته واحد نص ساعة ولا ساعة قبل ما نخدموا العجينة تاعنا. شوفوا هنايا خليتها واحد ال période واحد الساعة، شوفوا كيفاش جات ما شاء الله. ما تشربليش حتى نشف لي كاع وما طلقليش ليدام. هنايا شللت درت له الكيله نتاع الماء. دوك هنا ما تصورتليش، دوك نزيدو شوية ونوريكم كيفاش درت له الكيله اللي عبرت بها. هنايا راني ندخل فيه مليح مليح، ما نعجناش، انا غير ندخلها مليح مليح ونشوف. كي نشوف التشققات ما كاينينش نعرف باللي راهي lisse. شا جبت هنايا؟ هذيك الكيله اللي عبرت بها الزبدة عمرتها ما زهر، درت الماء ودرت له l'arôme تاع المازهر، وقسمت الخليط على زوج، نص درته في الاول ونص درته في هذا. يعني الكيله تاع الماء وما زهر قسمتها على زوج، نص خدمت به، شمخت به عفوا ال quantité الاولى، ونص اللي شفتوه دروك تاني. يعني دات لي هاد الكيله اللي خدمت بها تاع السميد، دات لي كيله تاع ماء نتاع اللي عبرت بها الزبدة. راكم فاهمين؟ ما عبرتش الماء بالكيله اللي كيلت بها السميد، لا، عبرت الماء بالكيله اللي كيلت بها الزبدة. غادي نقول لكم علاه، parce que انا déjà في الاول في الخليط الاول راني دايرة الماء، هايا على بها باش ما نكونوش متهورين. الكيله الاولى راني دايرتها في الماء، الكيله الاولى عفوا الكاس الاول تاع الماء راني دايرته في الزبدة والزيت باش طلعتهم بال batteur، وبقالي الكمية باش نكمل الكيله complet درتها في الغرفيه الصغيرة تاع الماء. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. غادي تقولوا كيفاش الكيله نتاع السميد قل من الكيله تاع الماء؟ لا، هي راني دايرة كاس واحد اخر راني مبسه به السميد في الاول، على بيها راني نقول لكم باللي كي دات لي كيله تاع ماء في هذاك ال bol الصغير هذاك اللي عبرت به الزبدة، هذاك هو اللي درت به الماء وما زهر باش خدمت به الخلطة خطره الزاوجه، والكاس درناه في الخطرة الاولى. ان شاء الله تكونوا فهمتوا، normalement فهمتوا، مانيش ان شاء الله يعني هذا normal. درت في الطابع هذا تاع الورده شباب عجبني خدمت به. هذاك عندي هذاك الطابع هذاك الاول كاع الموديل الاول ancien modèle، وهذا الطابع الزاوج. هنا درت الزيت تاعي حما وجدت العسيله تاعي، normalement حطيت لكم الفيديو تاعها. العسيله هذه خدمتها spécial للمقروض، قلت لكم انا العسيله هذه نتحكم فيها، نبغي نتقلها نبغي نخففها على حسب الوصفة اللي نبغي نخدمها، يعني على حسب الحاجة اللي غادي نخدمها. شوفوا هنا كيفاش راني نحط، درت الزيت تاعي يحمى، قصت عليه شوية test، كي شفته طلع لي يعني هذاك ال test تاع العجينة طلع لي بالخف، عرفت بلي الزيت تاعي راه حامي، نقصت له وحطيت الحبة تاوعي. شوفوا البنات راني نحط فيها عشوائي، ماني نستف فيها، ما حطيتها في هذيك la louche تاع القليان ما والو، راني نقيس فيه normal، يعني نتحكم فيه، انا نتحكم فيه. شوفوا كيفاش شاوا. كاينه حاجة كي حطيته خليته واحد القريب 3 دقائق، كي شد روحه مليح مليح بديت نحرك فيه. انا هنايا راني دايرة الكمية الكافيه تاع الزيت، يعني طيب لي من الفوق ومن التحت، غير توسويس شوية خاطي انا قاعدة بني التوسويس، نبغي نحرك الحبة باش طيب لي كاع من les côtés، اما انا راني مكثره الزيت. شوفوا كيفاش راني نتحكم في الحبة، راني نقيس فيها ونجيب فيها وهي الداخل راهي طايبه علامة. ال couleur تاع المقرود على حسب انت شا تبغي، كاين اللي تبغيه très clair، كاين اللي تبغيه bien doré، وكاين اللي تبغيه foncé، كل وحده وكيفاه. انا كي درت العسل تاعي خدمته شوية كلاريته، ما فونسيتهش في اللون تاع البني. ايا هنايا طيبته غاية المقرود، طيبته عالمه. كي تبدي اختي المقرود تاعك تحركي فيه ويبدا كيما نقولوا تحسيه باللي يابس كي تقعدي تحركي فيه الكارفو تاعك تحسيها تقرقب في هذيك الحبة، عارفي باللي الحبة راهي طايبه من الداخل، c'est bon، يعني الحبة راهي علامة، راهي وصلها الطياب وطايبه غاية. كاين اللي يطيب يحمر من الفوق ومن الداخل يقعد معجن، وهذا غلط. هذه ال défaut تاعنا كي نقعدوا مقلقين، قلت لكم الحبة كي ما طيبش غاية، ال défaut تاعنا كي نكونوا مقلقين وين تنقلعوها. باغي طيبي مقرود عطية وقته، باغي طيبي قريوش عطية وقته. الوقت traditionnel يليق لها الوقت، يعني نعرفوا معروفين حنا الجزائريين باللي المقروط تاعنا قريب 3 jours باش يوجد. هذه هي. كي طاب المقروط تاعي حطيته في العسيله، حطيته وبلاصيت ال quantité الزاوجه حطيتها في المقله. كي قربت طيب ال quantité هذيك تاع المقله عاد قلعته من العسيله، قريب 7 دقائق ولا وهو في العسل، باه نعسله غير خطره واحدة. والخطره الزاوجه كنبغي ن présenter. هذه هي. باه تحطي المقروط تاعك تمتم وتقلعيه après دقيقة ولا زوج من التعسال، jamais ينجح لك، jamais jamais jamais. والعسل يهود لك، يتكركر لك. كي تشوفي العسل نقص لك، ال quantité تاع العسل نقصت لك من ال bol، عارفه باللي المقروط تاعك راه ناجح، شرب لك العسل داخل. ما تقعديش تحوسي على العسيله تشيط لك، لا، غير فورني العسل وما تخسريش الوصفة وما تخسريش المقروط تاعك. انا كي حطيته ما شاء الله الزيت كيما حطيته قعد، يعني الزيت طاب لي غاية. علاه؟ parce que هادوك المواد اللي خدمنا بهم دار طلعتهم مليح مليح بال batteur، على بها ما جانيش كيما نقولوا dégagé لي هادوك السوائل. المهم هنايا جبت les caissettes تاوعي présentيتهم في ال plan travail وبديت نحط. عسلت هذيك تاع العسيله الزاوجه كيما درتها في الغرفيه، خليته عاود غير تمتم دفيته شوية غير تم في الغرفيه تاع دفيته، وبديت نعاود له في التعسال غير في بلاصة ونعاود له في التعسال، ومن بعد بلاصيته في دوك les caissettes تاوعه. التزيين كيما تبغي حبيبتي، كيما تبغي. انا هذا غير من كيما نقولوا تاع عروسه خدمت لها كيما هكا، درت لها هذا الديكور. عندي واحد المتتبعه من المغرب وعايشة في بلجيكا، نتمنى ان شاء الله هاد la vidéo نتاع المقروط تكوني شفتيه، ونتمنى ان شاء الله ربي يوفقني والطلب تاعك ما نخيبه لكش. عطيني برك شوية وقت حبيبتي ومعرفة خير. تحياتي لك، انا هنا من الجزائر، اللي كنتي الاخت المغربية في بلجيكا، ربي يهنيك ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي يهني كل واحد. ان شاء الله la vidéo تاعي تعجبكم البنات، partagez وديروا لي j'aime. راه الحالة يعني راني نتعب بزاف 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 باش نحط لكم وصفات ناجحين ووصفات يعجبوكم. هاد الوصفة تاع le batteur هذه اول مرة غادي تشوفوها عندي، ما عند حتى وحده. شوفوا هنا كيفاش جانا ناجح ناجح ناجح، ما تشقق لنا، ما تفتت لنا، ما شرب لنا الزيت، ما ضيعنا العسيله، ما نحرق ما والو، الحمد لله مقرود عليه الكلام. الكمية اللي حطيتها لكم هذيك تاع كيلو ورطة السميد قطعت لي 3 كيلو نتاع مقرود، الله الله عليه. والعسيله طيبت كيلو تاع عسل قطع لي كيلو و400 غرام، يعني عسلت لي 3 كيلو، كيلو 400 غرام عسلت لي 3 كيلو مقرود. والسلام عليكم.